إذا كنت في زيارة لمدينة القاهرة أو من مقيميها، فلا بد أنك سمعت عن القلعة أو ربما زرتها من قبل، وقد بهرتك بجمال عمرانها الإسلامي وجمال القاهرة الإسلامية من فوق ربوة القلعة. اليوم في جولتنا سنكتشف القصص بين جدران هذه القلعة، كيف بنيت وما الأحداث التي دارت بها. إذا كنت في زيارة لمدينة القاهرة أو من مقيميها، فلا بد أنك سمعت عن القلعة أو ربما زرتها من قبل، وقد بهرتك بجمال عمرانها الإسلامي وجمال القاهرة الإسلامية من فوق ربوة القلعة. اليوم سنكتشف القصص بين جدران هذه القلعة، كيف بنيت وما الأحداث التي دارت بها.